اهلا بكم حبايبي في قناة حقيقة الواقع الافتراضي نيو فيديو. اهلا بكم النهاردة معايا فيديو جديد. احنا النهاردة هنتكلم عن وصفة لعلاج الكحة، علاج السعال. طبعا من العادة اللي احنا كلنا عارفين ان دور الكحة بيتطور بيقعد 15 يوم، بالرغم ان احنا بنكشف ونرجع نكشف تاني وناخد مضاد حيوي وناخد حقن وناخد علاج كتير، والكحة بتطول معانا. طب احنا مفيدنا الحل ان احنا بوصفة من البيت تخفف معانا الكحة في خلال 24 ساعة. والوصفة بتاعت النهاردة هي مجربة ووصفة حلوة خالص، وهتجيب معاكي نتيجة حلوة خالص، هتريح صدرك وهتنضف صدرك من البلغم وهتريح من الكحة خالص. والوصفة هي عبارة عن بيضة أنا غسلاها كويس وعصر عليها ليمون لحد ما تغطي البيضة، تحصر عليها ليمون. والبيضة دي مغطية بالليمون تسيبيها من الليل لحد الصبح، تغطيها وتسيبيها من الليل للصبح. وبعد كده تحش البيضة وتشرب الليمون دوت على الريق. حابة تشربيه كده هو طعمه ما يبقى كويس، مش حابة ممكن تحليه بعسل نحل. فبعد ما تشرب الليمون على نفس البيضة برضو الصبح بعد ما تشربيه، تحصر الليمون تاني على نفس البيضة لحد لما انت تغطي البيضة بعصير الليمون، وتغطي الكوباية وتسيبيها من الصبح لحد الليل. وتشربي الليمون دوت، تحش البيضة تشرب الليمون اللي انت عصراه على البيضة بعد العشاء قبل النوم. اخر حاجة تشربيها هو العصير الليمون دوتي. وبعد كده بعد ما تشربيه بالليل برضو بعد العشاء، تحصر عليه بأرض ليمون تاني على نفس البيضة وتغطيها وتسيبيها من الليل لحد تاني يوم الصبح. وبعد كده تشربيها على الريق. هتجيب معاكي بعد ما تكرر الوصفة دي خلال اليوم، هتجيب معاكي نتيجة حلوة خالص مع مشروب حلو خالص، مشروب بالزعتر. هو الزعتر هواتي شكل الزعتر يا جماعة هواتي. ومشروب الزعتر دواتي تحطي حوالي نص معلقة صغيرة على كوباية زي كده دواتي زعتر. والزعتر دواتي ليه فوائد حلوة خالص في علاج الكحة، وفوائد في علاج حاجات كتيرة خالص. عاملة لكم فيديو برضه عن فوائد الزعتر في قناتي برضه نفس القناة. فيديو حلو خالص، لو سمعتيه هيعجبك وتعرفي عن فوائد الزعتر في حاجات كتيرة. وبرضو مش متوفر عندك الزعتر وعاوزة تشرب أي مشروب برضو يجيب معاك نتيجة حلوة خالص لعلاج الكحة، مشروب اليانسين كويس لعلاج الكحة. ياريت تشرب المشروب يعني مرتين 3 في اليوم. المشروبات الدافية دي بتريح برضو الصدر وتدفيه وتساعد في علاج الكحة. مشروب الحلبة، مشروب مغلي ورق الجوافة، وبرضو مشروب عصير الجزر، وأكل التفاح الأخضر بقشره يساعد في علاج الكحة. وياريت احنا واخدين دور الكحة ودور البرد برضه نبعد عن الأكل الحراق، ناكل الأكل يعني يكون حاجات يعني حلوة، ما يكونش برضه في أكل فيه دهون، بعد يساعدنا في علاج برضه الكحة. برضه أكل الحلاوة الطحينية كويس، برضه في الدور الكحة برضه. ومشروب ياريت تركزوا على مشروب الزعتر يا جماعة، لأن مشروب الزعتر حلو خالص مع الوصفة دياتي، هيجيب معاك نتيجة. والوصفة دياتي مجربة ومضمونة وهتنضف الصدر من الكحة حلوة خالص خلال 24 ساعة. تغطيها 3 مرات هتجيب معاك نتيجة حلوة خالص مع المشروب الزعتر 3 مرات في اليوم. محلاي بعسل النحل هجيب معاك نتيجة حلوة خالص. وياريت لو الوصفة جابت معاك نتيجة والفيديو عجبكم، ما تنسيش اللايك والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس عشان يوصلك كل جديد، بالشفا ان شاء الله. وياريت لو الوصفة عجبتك زي ما قلت لك ما تنسيش اللايك. وسلام، ونشوفك في فيديو تاني جديد. باي.